باب وقت الفجر. وبه قال حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا حماد بن قتادة عن انس ان زيد بن ثابت حدثه انهم تسحروا مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم قاموا الى الصلاة قلت كم بينهما قال قدر 50 أو 60 يعني آية. وبه قال حدثنا الحسن سمع روحا بن عبادة قال حدثنا سعيد عن قتادة عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه ان نبي الله صلى الله عليه وسلم ويزيد بن ثابت تسحرا فلما فرغا من سحورهما قام نبي الله صلى الله عليه وسلم الى الصلاة فصلى. قلنا لانس رضي الله تعالى عنه كم كان بين فراغهما من سحورهما ودخولهما في الصلاة قال قدر ما يقرأ الرجل 50 آية. وبه قال حدثنا اسماعيل بن ويس عن عن سليمان عن ابي حازم انه سمع سهل بن سعد يقول كنت اتسحر في اهلي ثم تكون سرعه بي ان ادرك صلاه الفجر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن بكير عن ابن شهاب قال اخبرني عروه بن الزبير ان عائشه رضي الله عنها اخبرته قالت كن نساء المؤمنات يشهدن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الفجر متلفعات ببيوتهن ثم ينقلبن إلى بيوتهن حين يقضين الصلاة لا يعرفهن أحد من الغلس. باب من أدرك من الفجر ركعة. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن يزيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن بسر بن سعيد رضي الله تعالى عنه وعن الأعرج يحدثونه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من أدرك من الصبح ركعة قبل أن تطلع الشمس فقد أدرك الصبح ومن أدرك ركعة من العصر قبل أن تغرب الشمس فقد أدرك العصر. باب من أدرك من الصلاة ركعة. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من أدرك ركعة من الصلاة فقد أدرك الصلاة. باب الصلاة بعد الفجر حتى ترتفع الشمس. وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا هشام عن قتادة عن أبي العالية عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال شهد عندي رجال مرضيون ورواه عندي عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الصلاة بعد الصبح حتى تشرق الشمس وبعد العصر حتى تغرب. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة عن قتادة سمعت أبي العالية عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال حدثني ناس بهذا. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن هشام قال أخبرني أبي قال